في صمت رهيب، وعلى ضفاف بحيرة لوخ نيس اللي غرقانة في الأساطير، واقف بيت قديم مبني من الحجر، شايل على جدرانه لعنات من قرون فاتت. البيت ده اسمه بولسكين هاوس. ما كانش مجرد بيت عادي، كان عامل زي بير مظلم شارب دم الحروب، وابتلع أصوات الجنايز وريحة الطقوس الغامضة مالية الهوا. من وقت القرون الوسطى، والأرض اللي حواليه كانت مقبرة للناس المحليين، بس الدفن ما كانش مقدس. عشان كده اتقال إن الأرواح ما لقتش راحة في ترابه، وفضلت تايهة وسايبة صدى في الهوا. ومع مرور السنين إرث الظلام موقفش. في بداية القرن العشرين اتقلب المكان ده لمسرح لطقوس الساحر المثير للجدل أليستر كراولي. هو اختاره بنفسه علشان يعمل فيه أعقد طقوسه السحرية، وقال إنها محتاجة عزلة ما بين البحيرة والجبال. وهنا بالظبط ظهر الرقم 666، الرقم اللي من زمان معروف في سفر الرؤيا برقم الوحش، واللي بقى رمز لكل ما هو شيطاني ومحرم. كراولي ما اختاروش بالصدفة، كان مؤمن إن الرقم ده بيكسر كل القيود الروحية ويهدم القوانين البشرية والربانية كمان. الرقم اللي بيعني اكتمال الشر وولادة الفوضى، ورمز الباب بيتفتح على عالم ما فيهوش رجعة. وعشان كده أعلن كراولي بنفسه: أنا الوحش 666، إشارة لاتحاده الكامل مع القوة المظلمة اللي حاول يستدعيها جوه جدران بولسكين هاوس. ومن وقتها بقى المكان والرقم والرجل عقدة ثلاثية للظلام. ولسه لحد دلوقتي صوته بيرن وسط القرى اللي حواليه، والناس هناك بيقسموا إنهم بيسمعوا خطوات غريبة في الليل، وبيشوفوا أضواء باهتة فوق سطح البحيرة وقت ما القمر بيكتمل، كأن الطقوس عمرها ما اتقفلت، وكأن الرقم محفور في روح البيت للأبد. في صمت كاد يبلع الأرض، الضباب اتجمع زي حجاب شفاف فوق سطح لوخ نيس، بيمد قدامه لمعة باهتة بتتكسر فيها أشعة القمر، والبحيرة باين عليها زي مراية حزينة بتعكس وش السما ملطخ بنسمة برد. وعلى الضفة تحت ظل الأشجار الطويلة اللي كأنها بتهمس بأسماء قديمة، واقف بيت بولسكين عامل زي كائن عتيق رافض النسيان. نوافذه زي عيون مقفولة مستنية كابوس، وجدرانه رغم الطلاء المتشقق لسه شايلة خطوط تاريخ مليان أسرار مش عايز يتقال. البيت اتبنى سنة 1760 على أنقاض كنيسة من القرن ال17، اتحرقت وهي مليانة ناس كلهم ماتوا جواها. والأرض اللي اتبنى عليها كانت موقع دفن كلتي قديم، يعني مقبرة بتتبع تقاليد الكلت اللي كانوا بيدفنوا موتاهم مع حاجاتهم أو في أماكن مقدسة زي التلال أو جنب المية، عشان دي كانت أماكن روحية مقدسة عندهم. وده اللي خلى الناس المحليين مقتنعين إن الأرض ملعونة من طقوس وثنية قديمة. وفي القرن ال17 واحد اسمه توماس هيوستن 1648 ل 1705، وكان رجل دين محلي، قال إنه رجع جثث لقبورها بعد ما ساحر محلي رفعها في طقوس شيطانية، حاجة زودت سمعة المكان سواد على سواده. ومن وقت ما اتبنى البيت ابتدت الحكايات تنتشر. ناس بتقول إن البيت بيتنفس بالليل، بس مش بيتنفس الهوا، بيتنفس أصوات وظلال. الهوا يدخل من شقوقه ويخرج بكلام زي أسامي ناس ماتوا أو أدعية ما كملتش. ست كبيرة في القرية كانت تحذر العيال: ما تقربوش من المكان، اللي يدخل هناك عمره ما يفضل زي ما هو. وهكذا بقى البيت مش مبنى، بقى كيان ليه روح وذاكرة، والكل بيخافوا. التاريخ الحقيقي للبيت ابتدى في آخر القرن ال19 سنة 1899 بالظبط، لما وصل أليستر كراولي، الراجل اللي بقى معروف بأعظم ساحر في العصر الحديث. كراولي واسمه الحقيقي إدوارد ألكسندر كراولي اتولد 12 أكتوبر 1875 في ليمينغتون، وارويكشاير في إنجلترا. كان من عيلة متشددة دينياً
تبع جماعة مسيحية اسمها بليموث بريثرن. بعد وفاة أبوه سنة 1887 رفض إيمان عيلته المتطرف وبدأ يتمرد، دخان، علاقات مع الستات من بدري جدا، وده كان بداية انحرافه عن القيم التقليدية. بدأ رحلته مع السحر سنة 1898 لما انضم لجماعة سرية لتعليم السحر الاحتفالي اسمها Hermetic Order of the Golden Dawn. هناك اتدرب على ايد شخصيات بارزة زي W.B. ييتس وألان بينت اللي علموا أساسيات ساحر أبراميلين. بس كراولي كان تلميذ متمرد، وده اللي خلاه يدخل في صراعات مع قادة الجماعة، خصوصا ييتس اللي وصفوا فيما بعد بأنه المجنون. لكن طموح كراولي خلاه يتجاوزهم، وفي 2004 وهو في القاهرة مع مراته روز إديث كيلي ادعى أنه استقبل كتاب القانون The Book of the Law من كيان روحي اسمه أيواس اللي أملاه عليه في 3 أيام من إبريل. الحدث ده كان الأساس اللي بنى عليه نظامه ثيليما، اللي فكرته الرئيسية افعل ما تشاء فهو كل القانون. بعد كده أسس منظمته الخاصة AA واللي معناها باللاتيني النجم الفضي. سنة 1907 كراولي تعاون مع جورج سيسيل جونز، وبعدها في 1912 انضم لجماعة أوردو تمبلي أورينتس OTO، وبقى رئيس فرعها البريطاني سنة 1923. ابتدى يطور طقوس غريبة ما بين السحر الشرقي زي اليوجا والتانترا والسحر الغربي، وكان بيستعمل مخدرات زي المسكالين ومعاها طقوس جنسية سحرية عشان يرفع الطاقة الروحية. كتبه زي Magic in Theory and Practice سنة 1911 و 777 and Other Kabbalistic Writings عملت منه أيقونة في عالم الأوكالت. ناس كانت معجبة بجرأته، وناس تانية نبذته وسمته الوحش 666، وهو خد اللقب ده بفخر. كراولي اشترى بيت بولسكين سنة 1899 عشان يبقى مركز لطقوسه. كان مؤمن إن موقعه على بحيرة لوخ نيس اللي بتتقابل فيها خطوط الطاقة القديمة بيخلي المكان مثالي. جاب معاه كتب نادرة زي أبراسكس وكتاب القانون، وغير اسم البيت لبولسكين لودج. عاش فيه لحد 1913، وكان بيعمل طقوس معقدة سابت بصمة في كل ركن. طقوسه كان فيها دواير مرسومة على الأرض بحبر مخصوص، وشموع سودة وبيضة متوزعة بدقة، ورموز سحرية منقوشة على الجدران زي شفرة سرية. البخور بروايح تقيلة كان مال المكان. استخدم مرايات سودة من حجر السبج عشان يستحضر رؤى غريبة، وكتبها في دفاتر خاصة. ساعات كان ياخد مسكالين أو يعمل طقوس جنسية سحرية مع أتباعه تخلي الجو مشحون بطاقة مرعبة. في 1904 قال إن ساحر منافس في باريس هاجمه بسحر، والنتيجة إن كلابه في بولسكين ماتوا، وده خلاه مؤمن أكتر بقوة البيت. من أخطر طقوسه كانت عملية أبراميلين المأخوذة من كتاب السحر المقدس لأبراميلين الحكيم. الطقس ده محتاج عزلة 6 شهور وصيام وامتناع عن الكحول عشان يستدعي الملاك الحارس بعد مواجهة 12 ملك وضوق من الجحيم ومعاهم 115 روح شريرة. قفل على نفسه في أوضة فوق، والخدم كانوا سامعين صوته بيقرأ نصوص غريبة طول الليل. جون ماكدونالد واحد من الخدم كتب في مذكراته إن كراولي كان بيطلع من الأوضة بوش شاحب زي الموت، وعينه مركزة في فراغ مش شايفينه. هيو جيلس خادم تاني فقد أولاده الاتنين في ظروف غامضة وقت ما كراولي كان عايش في البيت، وكتب البيت كان بيصرخ. المصيبة إنه ما كملش الطقس عشان ادعى على باريس، فساب بوابة مفتوحة زي ما بيتقال محاصرة كيانات شريرة في البيت.
كمان عمل طقس النجم الفضي باستخدام مرايات وأحجار كريمة عشان يتواصل مع كيانات كونية. النتيجة إن المرايات اتشرقت وبقت توري وجوه مرعبة للزوار. وفي طقس الكلمة المفقودة حاول يفتح أبعاد تانية، وده سبب أصوات خطوات غير مرئية في الممرات. فرانسيس آبوت جارة محلية قالت إنها شافت ظلال غريبة في البحيرة بعد طقوس كراولي سنة 1909. قالت إن المية بتتحرك كأن حاجة ضخمة بتتنفس تحتها. ناس ربطوا ده بأسطورة وحش لوخ نيس اللي ظهرت تقارير عنه 1933، وقالوا إن طقوس كراولي فتحت بوابات بين أبعاد وجابت كيانات من الأعماق. فيكتور نيوبرغ اللي كان شريك كراولي في طقوس صحراوية، منها طقوس جنسية مثلية سنة 1909 في الجزائر، وصف قوته السحرية إنها زي إعصار مش باين بيشد كل حاجة ليه. السكان لاحظوا عيال بيختفوا ليلة كاملة ويرجعوا تاني من غير ما يفتكروا حاجة، وظلال واقفة على سطح المية، ومزيكا غريبة طالعة من أوض فاضية. مرايات في الطابق العلوي ابتدت توري وجوه مشوهة لناس ماتوا من قرون، واللي يقرب منها يسمع همسات بالليل. جدران البيت نفسها بقت تطلع ريحة كبريت أو عفن من غير أي سبب، خصوصاً في الأوض اللي فوق. بعد ما كراولي مشي سنة 1913 البيت مر على ملاك كتير واتساب مهجور فترات طويلة. في الحرب العالمية الثانية 1939-1945 الجيش البريطاني استخدمه كنقطة مراقبة. الجنود سجلوا أضواء بتتحرك وأصوات خطوات في ممرات فاضية، وكانوا حاسين دايماً إن في حد بيراقبهم. توماس براون جندي هناك قال إن ساعته وقفت فجأة وهو جوه البيت وحس بأنفاس باردة على رقبته. في الخمسينات اشترى البيت مزارع محلي اسمه جورج فيرغسون. عيلته سابته بعد 3 شهور بس، وقالوا إن في حاجة كانت بتطاردهم بالليل. مراته قالت إن بنتها كانت بتتكلم مع صديق مش باين، وإنهم لقوا الأبواب مفتوحة رغم إنهم قافلينها. زوار تانيين قالوا إن أجهزتهم الإلكترونية كانت بتتعطل فجأة جوه البيت. سنة 1960 المالك إدوارد جرانت انتحر في نفس الأوضة اللي كان كراولي بيستخدمها، وده عزز سمعة البيت الملعون. في 1965 ست عمية سابت البيت بعد شهر واحد بس، وقالت إنها كانت بتسمع أصوات بتنادي اسمها. في 1969 المخرج كينيث أنجر أجر البيت عشان يصور فيلم ملهم بكراولي، لكنه مشي بعد تجارب غريبة. وفي 1970 اشترى البيت جيمي بيج عازف فرقة ليد زيبلين اللي كان مهووس بكراولي، حوله الملاذ فني وصور فيه جزء من فيلم The Song Remains the Same. أمر يرسم رموز ثليمة على الجبلان عشان يحافظ على طابع البيت، وبيتقال إن جوه ألهم أغاني زي Stairway to Heaven. وهو بيسجل اتسجل أصوات همسات غريبة مش مفهومة وظهرت في بعض ألبومات الفرقة. جيمي بيج كمان عمل مكتبة ضخمة بكتب مدرة واستضاف فنانين كبار زي ديفيد بووي وجيمي هندريكس. الاتنين حكوا عن تجارب مرعبة. واحد حس إن في حد قاعد على السرير جنبه واختفى لما ولع النور، والتاني سمع غنى طالع من أوضة تسجيل فاضية. ديفيد بووي بنفسه في مقابلة بعدين قال إنه حس بوجود تقيل جوه البيت، كأن في حاجة بتبص عليا من الجدران. مالكوم دينت اللي كان حارس البيت في بيج قال إنه كان بيسمع أصوات حيوان بري وكرسي بيتحرك لوحده بالليل. بيج فضل مالك البيت لحد 1992، بس كان محتفظ بحقه إنه يزوره في أي وقت. من بعد سنة 1992 لحد 2015 البيت مر على كذا مالك،
سنة 2005 مثلا جه رونالد هوجن اللي حاول يعمل فيه تجارب باراسيكولوجية وجلسات تحضير أرواح، وساعتها وثق حاجات زي بقعة زمنية مضطربة. لكن يوم 23 ديسمبر 2015 ولع البيت فجأة من المطبخ، والنار مسحت أجزاء كبيرة منه. السبب ما تعرفش، إنما الإشاعات وقتها ربطت الحريقة بتجارب روحية شغالة جواه. وبعدها ب4 سنين في 31 يوليو 2019 اندلعت في حريقة تانية متعمدة زودت الخراب أكتر. في نفس السنة 2019 اشترت مؤسسة بولسكين هاوس البيت بهدف ترميمه، والميزانية كانت ما بين 1.2 و1.5 مليون جنيه استرليني بدعم من صندوق التراث الوطني ب250 ألف جنيه استرليني. وابتدت الزيارات العامة سنة 2020، والبيت كسب جايزة تريب ادفايزر ترافلرز تشويس في 2023 و2024، وفي خطط إنه يتفتح رسمي في 2025. أثناء الترميم سنة 2021 العمال لقوا ممرات تحت الأرض مرتبطة ببقايا الكنيسة القديمة، لكن الغريب إنهم سمعوا نغمات طلع من جوه المية نفسها. وبعدها في يوليو 2025 اكتشفوا غرفة سفلية مقفولة بحديد مصدي جواها دايرة محفورة ملطخة بدم، ومذبح صغير مرصوص عليه عظام حيوانات في تشكيل غريب. أول ما فتحوا سمعوا صوت همهمة تقيلة طالعة من تحت الأرض. وكمان في واحد اسمه روبرت ماكاي حلف إنه حس بإيد خفية ماسكة دراعه. سكان المنطقة ربطوا الموضوع بطقوس كراولي القديمة. مع بداية 2022 الترميم بقى جدي أكتر، والزوار رجعوا، بس الحكايات رجعت معاهم. الجو بيتغير، مرة يبرد ومرة يسخن فجأة، وحاجات تتحرك لوحدها وأضواء تطفي فجأة. وفي مارس 2023 الباحثين سجلوا أصوات إلكترونية مش مفهومة. وفي إبريل 2024 مصور اسمه إيان كامبل التقط صور لضباب واخد شكل وش، وانتشرت على الإنترنت لدرجة إن ناس ربطوا البيت بتكهنات كيو آنون عن طقوس سرية. وفي مايو 2025 بنت شابة اسمها ليندا ماكلين طلعت الدور العلوي وقالت إنها حست بالحيطان بتتنفس وسمعت همس بيقول ما تمشيش، إحنا عايزينك تقعدي. خرجت من البيت متغيرة. بعدها في يوليو 2025 لقوا غرفة سفلية تانية مليانة رموز وأسماء بلغات قديمة، والأرضية نفسها كانت بترتعش لما يلمسوها. ومن وقتها الأصوات والضحك والظلال بقت أكتر، والمراية في الدور العلوي ابتدت توري وشوش غريبة. وفي ليلة قمر كامل أغسطس 2025 باحث اسمه جوناثان بلاك قرر يعمل طقس شبيه بطقوس كراولي. رسم دواير، ولع شمع وبخور مال المكان، وفجأة الدنيا سكتت، الشمع ارتعش وظهر ظل ضخم مع صوت داخلي بيقول دي الحقيقة اللي لسه ما اتكشفتش. ساعتها كانت واحدة شاهدة على الحدث اسمها إيما توماس قالت إنها شافت وش بيتكون في الدخان واختفى. الناس اللي حضروا خرجوا من غير كلمة، بعضهم مش فاهم حاجة وبعضهم اتشل من اللي شافه. البيت لحد دلوقتي بيختبر أي حد يدخله، في خطط إنه يتفتح رسمي سنة 2026. بس السؤال، هل هيكشف أسراره ولا هتفضل مستخبية في العتمة مستنية اللي يجرؤ يبص ورا الحجاب الرقيق؟ أسطورة بولسكين لسه بتكبر، متشابكة مع التاريخ والرعب زي الضباب اللي بيغطي اللوخ نس في الليالي الباردة. ومع نهاية جولتنا دي في أروقة بيت بولسكين هاوس، الصمت هنا بيصرخ من غير صوت، والظلال حوالينا كأنها شايلة سر ومش راضية تبوح بيه. البيت ده ما كانش مجرد مبنى من حجر وطوب، ده كان مسرح لتجارب كراولي الغامضة. من قلبه خرج جزء من إرثه المظلم، دواير مرسومة بالحبر، شموع سودة
ريحة بخور خانقة، ومرايات مشروخة بتعكس وشوش غريبة. كل تفصيلة في المكان بتحكي عن راجل تحدى المألوف واحتضن قوة غيبية لحد ما بقت جزء من تاريخه. كراولي ساب بصماته في كل زاوية، من طقوس أبراميلين المعقدة لطقوس النجم الفضي اللي جمع فيها مرايات حجر السبج مع أحجار كريمة عشان يستدعي كيانات كونية، لحد طقس الكلمة المفقودة اللي فتح بيه بوابات لأبعاد محدش يقدر يشوفها غير اللي عنده الجرأة يبص. البوابات دي لسه مفتوحة، والبيت محتفظ بيها لحد النهاردة. كل صوت غريب، كل خطوات بتتسمع بالليل، كل وش مشوه بيظهر في المرايات، ما هو إلا صدى للطقوس دي، أثر حي لجنون الراجل اللي اعتبر بولسكين هاوس معبده الخاص. أما الرقم 666 اللي لسه بيطارد سمعة كراولي، فده مش مجرد رقم، ده رمز لسلطة خفية، لطاقة مظلمة هو نفسه استحضرها في طقوسه. الرقم ده بيمثل مواجهة مباشرة مع الشر المطلق، وبيرمي تحذير لأي حد يفكر يقرب في حدود ما ينفعش تتعداها، والمعرفة الغيبية ممكن يكون تمنها أغلى من حياتك نفسها. النهاردة مع كل ظل بيتسلل من لخنس في الليالي الباردة، مع كل همسة غريبة بيسمعها أي زائر جوه البيت، يفضل بولسكين هاوس امتحان حقيقي لفضول الإنسان، دعوة لمواجهة المجهول، وتحذير من قوة لسه صامدة من أيام كراولي. اللي يدخل المكان ده بيخرج شايل معاه جزء من إرث كراولي، وشاهد على طقوس لسه ما انتهتش. في أغوار الرعب إحنا بنغوص معاكم جوه الأسرار دي، نخليكم تعيشوا كل همسة، كل ظل، كل صدى من ماضي مش عايز يموت. والبيت لسه مخبي حاجات ما كشفهاش، يمكن يفضل كده على طول، لأنه بيختبرنا زي ما كراولي اختبر مريديه، ولسه بيهمس في صمت. مين يجرأ يعرف؟ مين يجرأ يقرب؟ لكن خدوا بالكم، الظلال اللي سابها أعظم ساحر في العصر الحديث ما بتتلمسش من غير تمن، والبوابات اللي فتحها ما بتتقفلش غير للي عارف يواجه الرعب بعين مفتوحة وقلب صامت. ولو الرحلة دي عجبتكم، ما تنسوش تشتركوا في قناة أغوار الرعب وتفعلوا زر الجرس عشان توصلكم كل القصص الموثقة عن الرعب والغموض. شاركوا الفيديو مع أصحابكم اللي بيحبوا الأسرار المظلمة، واكتبوا في التعليقات أكتر لحظة حسيتوا فيها بالرعب أو الفضول. آرائكم جزء من مغامرتنا في استكشاف الظلال. كل مشاهدة، كل تعليق، كل مشاركة بتساعدنا نكمل كشف أسرار الرعب التاريخي بطريقة غامرة واحترافية. والسلام عليكم.